Question numéro 2. Mettez les abréviations qui existent dans le texte en gras italique. إذا كيف ما كتلاحظوا معايا هنا غادي نبدلوا la mise en forme d'un document. La mise en forme d'un document يعني غنحاولوا نبدلوا الشكل ديال الدوكيمون اللي عندنا. طبيعي كيف ما كتشوفوا معايا هذا هو الدوكيمون يعني راه ماشي ميتر اون فورم. غادي نشوفوا دابا لا ميزون فورم دي كاركتير يعني كيفاش غادي نبدل الشكل ديال لي كاركتير يعني ديال التكست. ملي كنقول ان تكست راه سي ان انسومبل دي كاركتير هاد الحروف اللي عندنا كيفاش غنبدل الشكل عندهم. الا بغيت نبدل لا ميزون فورم دي كاركتير كنمشي لونغلي اكوي ومن بعد كنمشي لو جروب بوليس يعني هو لو كاركتير ولا الشكل ديال الكاركتير. نقدر نخدم مباشر بهاد لي زيكول اللي عندنا هنا. الا ما كنتش كنعرف ليهم كيديسي غير السوري فوق منه لا سوري لو بوينتور دو لا سوري وفي هاد الحاله كيبان لك واحد لانفوبيل يعني جي سافيدر كوا يعني هي غرا mettre le texte sélectionné en gras I italique S souligné mot le A ici c'est la couleur de police يعني la couleur ديال التكست. اللي بغيتي تافيشي لا بواط دو ديالوغ كامله ديال لو جروب بوليس كتكليكي على هاد الفلاش اللي عندنا هنا في هاد لو كوان في هاد لو كوان انفيريور دروات ديال لو جروب هو هذا كليكي عليه كتبان عندنا هاد البواط دو ديالوغ. هنا يمكن لي نموديفي لا بوليس يعني هو الخط ديال الكتابه بحال في اللغه العربيه عندنا بزاف ديال الخطوط. عندنا الخط العربي الخط الكوفي العثماني الفارسي الاندلسي يعني حتى لي كاركتير لاتا عندهم فيه بزاف ديال الخطوط. هنا نقدر نموديفي لو ستيل دو بوليس يعني سواء البوليس يعني كاركتير سواء يكون نورمال. حنا الكتابه اللي كتبان عندنا نورمال نقدروا نرجعوها ايطاليك غرا ولا غرا ايطاليك. نقدر نموديفي لا طاي نكبر ولا نصغر لا طاي ديال الكاركتير على حساب اللي بغيت لا طاي اللي بغيت. نشونجي لا كولور. هنا يمكن لك انا عندنا واحد الباليت ديال لا كولور. هنا نقدر ندير سولينيومو اي انسو دو سويت. عندنا هنا لي زيفي يمكن لك تخدم بهم. تقدر مثلا عندنا الماجيسكيل عندنا المينيسكيل عندنا ليكسبوزو الانديس اي انسي دو سويت. اذا الكيسيون اللي مطروح عندنا شنو قال لك نعاود نافيشي الكيسيون ميتي لي زابريفياسيون كي اكزيست دون لو تكست اون غرا ايطاليك. دونك لي زابريفياسيون اللي عندنا هنا هما سيدا او في اش. فين ما كانت عندنا سيدا ولا في اش غادي نرجعها على شكل غرا ايطاليك يعني هنا غندير لا ميزون فورم دي كاركتير. اول حاجه قبل ما نمشي الاكوي نمشي للجروب بوليس اول حاجه يعني اللي كنديروها ديما ضروري خاصك تسيليكسيوني. نسيليكسيوني حنا السيليكسيون العاديه اللي كنديرو يعني كتكليكي وكتجليسي كتسيليكسيوني لو مو اللي باغي سواء تكليكي وتجليسي عادي او لا كان عندك غير ان سول مو كيمكن لك تكليكي عليه دوبل كليك. بغيتي تسيليكسيوني الباراغراف كامله كتكليكي عليها 3 كليك او لا كتكليكي وكتجليسي لا ميم شوز باراغراف. الا كان عندك ان مو دوبل كليك باراغراف 3 كليك. الوغ دابا غادي نسيليكسيوني سيدا غادي نمشي لو جروب بوليس. هنا نقدر نتكليك على جي سافو دير غرا و ايطاليك او كيولي عندي هنا على شكل غرا ايطاليك. عندنا يعني في مكان عندنا لو سيدا ولا في اش. عندنا هنا مثلا عندنا هنا في اش هو نقدر نخدم بهاد لي زيكول اللي عندنا هنا لا ميم شوز نفسهم اللي كاينين هنا. تقدر تكليك على جي سافو دير غرا و ايطاليك او لا تو سامبلومون تقدر تجي هنا تافيشي لا بواط دو ديالوغ ديال لو جروب بوليس. هنا كنمشي كنبوديفي لو ستيل دو بوليس عندنا نورمال ايطاليك. هنا خاصني غرا ايطاليك نهبط لتحت فلاش ونكليكي على غرا ايطاليك ومن بعد نكليكي على اوكي. عوض ما نبقى نشيرش بوحدي على هاد لي مو اللي عندنا على هاد لي زابريفياسيون يعني غناخذ من الوقت كبير. خاصني نقرب بوحدي سطر بسطر ونقلب فين ما كانت عندي سيدو ولا في اش. خاصني نرجع لشكل غرا ايطاليك. نقدر نستعمل واحد لوتي اللي عندنا اللي عندنا هنا في الوورد اللي كتسمى لوتي دو rechercher et remplacer. يعني كنمشي لونغلي اكوي وكنمشي لو جروب موديفيكاسيون كنقلب هنا على remplacer. الور ملي كتقرا هي رومبلاسي عندنا غوشيرشي. حنا علاش باغي نقلبوا على سيدا سواء كانت مينيسكول ولا ماجيسكول لا ميم شوز. باش غادي نغومبلاسيها باش غنعوضها بسيدا ولكن هاد السيدا هاد خاصني نقلب على سيدا ونغومبلاسي بهاد لو سيدا. هاد لو سيدا هادي خاصها تكون اون غرا ايطاليك. كتكليكي هنا كتكليكي على بلوس فورما
وكتشوازي بوليس. حنا اش باغينا؟ خاصنا نرجعو لشكل غرا ايطاليك، هي هادي، وتكليكي على اوكي. من بعد كنكليكي على غومبلاسي تو، يعني غيقلب ليا على تو لي مود اللي عندنا ديال السيده غيرجعهم غرا ايطاليك. فوالا فيريفيكاسيون تيرمين بور الدوكيومون. انا لقيت شحال 8 ديال لي غومبلاسمون. اوكي فيرمي. هما رجعهم، هما كيبان لك هنا رجعهم على شكل غرا ايطاليك. قلب عليهم بوحدهم وغومبلاساهم. لا ميم شوز غنديرو على الفي اش جروب لونغلي اكوي موديفيكاسيون رومبلاسي. علاش غادي غنشيرشي على الفي اش. لا ميم شوز في اش فورما بوليس غرا ايطاليك. اوكي راه كيبقى عاقل عليها بطبيعه الحال. رومبلاسي تو لقى 4 يعني 4 مو 4 رومبلاسمون. اوكي fermé او هو تيشيرشي و تيغومبلاسي او ميم طون. عوض ما تبقى تكليكي وتسيليكسيوني وتقلب على لو مو تمشي للغرا ايطاليك، يمكن لك تستعمل هذا لوتيل ديال غوشيرشي اي غومبلاسي. الوغ كيستيون نمرو لكيستيون نيميرو 3.